مرحبا بكم أصدقائي في كل مكان. اليوم قبل كل شيء حابب أعرفكم على التنين حقي شمعون. شمعون! شايفك يا كلب قاعد تلعب بديلك مع تنينات الحارة كل يوم. تبي تقعد بأدبك قدام الناس اليوم ولا لا؟ لكرني ولا ورب الكعبة أربطك في الكورنر. اليوم فيلم يراجع هاوس اوف ذا دراجون. قبل 172 سنة من ولادة أم التنانين دينيريس تارجيريان، وبعد 100 سنة من توحيد الممالك السبعة على يد إيغون الفاتح، حصلت ما سموها برقصة التنانين، حرب أهلية دموية أدت إلى انقراض سلالة التارجيريانز وتنانينهم زي ما شفنا في جيم اوف ثرونز. هذا هو ما حاول تقديمه الشو رانرز رايان جاي كوندل وجورج آر آر مارتن على شبكة HBO في المسلسل المشتق من جيم اوف ثرونز والمبني على نفس سلسلة الروايات أغنية الجليد والنار بعنوان هاوس اوف ذا دراجون. بعيدا عن الروايات وبغض النظر عن المسلسل الأصلي، أنا جاي اليوم عشان أعطيكم مراجعة وحرق وانطباع عن الموسم الأول من هاوس اوف ذا دراجون. فليتس جو. What is this brief mortal life if not the pursuit of legacy? ممتع ومسلي، هذا هو انطباعي الأول. الصناع استغلوا كل عوامل نجاح جيم اوف ثرونز بذكاء، السلطة، توريثها، تأثيرها، الحب، الصداقة، العائلة، الحروب، الخيانات، السياسة، كله ترسم في حبكة جيدة وبشخصيات مكتوبة بإنسانية وعمق. كالعادة ما في خير وشر، كلهم بشر، كلهم يغلطوا، كلهم عندهم دوافع نقدر نفهمها، وبغض النظر عن القفزات الزمنية المشتتة وتغيير الممثلين، إلى أنه بصورة سينمائية مبهرة وألحان رامين جوادي وتنانين تطير في الباك جراوند، خرجت لنا مشاهد قشعرتني، حمستني وفاجأتني. والله العظيم الباب انقفل الساعة 12، لو ما ترجع لأرميك في الشارع. We play an ugly game. You have the determination to win it. فكرة انك تبدأ من عهد الملك فيسيريس المسالم وتوريني جذور الفتنة كانت ممتازة. هل القفزات الزمنية كانت مزعجة؟ نعم، خصوصا انك تضطر تغير الممثلين في نص الموسم، وتعال انا حلني ابغى اقنع عقلي انه هم نفس الناس ويلا نرجع نتعاطف معاهم مرة ثانية. هذا مو معناته ان الممثلين كانوا سيئين، بالعكس انا اعتقد انه الرئيسيين كانوا ممتازين كبارا وصغارا. وجود التنانين في الارجاء طول الوقت ما ضايقني، بالعكس كان مبهر ورهيب بصريا وللقصة. عجبني كيف ما أساءوا استخدامهم ولا بالغوا، باستثناء مشهد دايما في الحلقة الأخيرة لما كان ماسك الشعلة ويغني. تقريبا كل مشاهد التنانين كان مبرر لها وكانت تضيف للقصة، بس أكثر مشهد فيهم كان مخيف ومهيب هو أيمند على ظهر فيجار وهو ياكل ولد رينيرا بتنينه. والمشهد عظيم، لأنه على حسب فهمي هو ما كان قاصد ياكله، هو كان يبغى يخوفه بشكل أو بآخر، بس تنين ولد رينيرا خرج عن السيطرة وطلع شوية نار المسكين وتعال سيطر على فيجار، ما حتقدر، فراح أكلوا المسكين. وهذا دليل إنه في عالم المسلسل الكائنات هذه صعب السيطرة عليها، وأكيد في لحظة ما ممكن تخرج وتدمر الدنيا، وحنشوف جنون ونيران في كل مكان في المواسم القادمة. وهذا أكثر شيء عاجبني، التدرج. Your family has dragons. They are power men should never have trifled with. تعالوا نستعرض مع بعض شخصياتنا المفضلة وأشارككم رأيي فيها. الملك فيسيريس تارجيريان، شخصية الملك العجوز المسالم أداها الممثل بشكل جيد. في البداية كان يخوفني، بس في النهاية آخر حلقتين ومع موته أقنعني. رينيرا تارجيريان، شخصية مكتوبة جدا كويس، والممثلتين الصغيرة والكبيرة أدوها بامتياز. أليسنت هايتاور أيضا ولا غلطة، الممثلتين أدوها بروعة، والشخصية مكتوبة بعمق يخليك تتعاطف معاها وتفهم دوافعها. أوتو هايتاور، هذا الرجل اللي بعلي المسلسل من أول حلقة، لما شفته حسيت بكل شغف وريحة جيم اوف ثرونز، مرة أحب ظهوره على الشاشة. دايمن تارجيريان مجنون، أداء تمثيلي رهيب وشخصية عنيفة مضطربة مثيرة.
احيانا مضطربه بزياده شويه بس يمشي. ايجون تارجيريان اللي جالس حاليا على العرش الحديدي، الشخصيه بالممثل الصغير كانت تقنعني اكثر وكنت اصدق جنونه وهبله اكثر. ايمند على الصعيد الاخر تطور رهيب للشخصيه خلال الموسم الاول، واعتقد انه في مساحه يلعبوا بهذه الشخصيه في المواسم الجايه كبيره وحتمتعنا. متابعي ذا لاست كينجدوم اكيد لاحظتوا اوسفورث من ذا لاست كينجدوم انه هو نفس الممثل، واكيد لاحظتوا كمان هيلينا اللي كانت الفون في ذا لاست كينجدوم، عشان تعرفوا انه ذا لاست كينجدوم مسلسل مظلوم وقاعد كذا بس يخرج مواهب للناس، وانتوا يا متابعي هاوس اوف دراجون ما تشوفوا. انا شفته وحراجعه قريبا. Our hearts remain as one. Oh, our hearts were never one. Have you never imagined yourself on the Iron Throne? الصورة بشكل عام مظلمة باردة ضبابية كما كنت أتوقعها وكما أحبها. صح أحيانا ظلمة بزيادة إلى أنه تمشي. بالحديث عن الظلمة، في فيلم اسمه نوب نزل هذه السنة حق جوردن بيل، روحوا شوفوا الظلمة في هذا الفيلم. مشاهد الليل حلوة وباينة فيها ملامح الأشياء وتقدر تشوفها، يا رب يتعلموا. أما بالنسبة للموسيقى فإيش أقول وإيش أخلي؟ رامين جوادي الأول من اسمه، ملك الأوتار والآلات السبعة، حامي النوتات الموسيقية، صانع الأجواء. موسيقى الآدمي هذا ترفع مستوى مشهد وأداء ممثل وتخسف به، هو اللي يتحكم في كل شيء. حقيقي حقيقي لا وجود لتصوير بصري لأي شيء من أغنية الجليد والنار بدون موسيقى رامين جوادي. تقييم فيلمر لهاوس اوف ذا دراجون هو 9/10. هل المسلسل كان سياسيا آمن وحاول يرضي الجميع؟ نعم. هل هذه الاختيارات ضايقتني؟ نعم، في بعضها ضايقني وفي بعضها عدى ما انتبهت له. هل أثرت على تجربتي الكاملة في الاستمتاع بالمسلسل؟ لا، أنا خرجت مبسوط. بعد وفاة الملك فيسيريس واغتيال أيمند لابن رينيرا لوسيريس، أعتقد أننا الآن أمام حرب اللاعبين الرئيسيين فيها هم المجلس الأسود رينيرا ودايمن وعيالهم وحلفائهم، والمجلس الأخضر أليسنت وأبوها وعيالهم وحلفائهم. وسيسعى كل مجلس لإقناع أكبر قدر ممكن من عوائل الممالك السبعة بالانضمام لصفه للوصول للعرش. هي لعبة عروش كانت وما زالت، وطول ما بترجع لي بنفس الشخصيات المليانة والحوارات الممتعة والكتابة الذكية أنا حتابعها. قل لي أنت إيش رأيك في الموسم الأول من هاوس اوف ذا دراجون، وواقف في صف مين، المجلس الأسود ولا الأخضر؟ أنا أعتقد واضح واقف في صف مين. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، لايك لو أعجبك الفيديو، ودائما كون فيلمر. والله لا ربيك يا تنين السكر.